السلام عليكم خياتي، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح، surtout تكون صحتكم لاباس. انا الحمد لله اليوم جيتكم في فيديو جديده، نتمنى ان شاء الله تعجبكم. قبل ما نبداو خليو لي j'aime، commentaire، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. اليوم خياتي حندير معكم تحلية راهي دايرة ضجه كبيرة في مواقع التواصل الاجتماعي، راني حنجربها معكم اليوم لاول مرة، ان شاء الله تعجبكم. انايا عجبتني، يعني بعد ما كملت يعني درتها et tout عجبتني، وان شاء الله نتوما تاني تعجبكم، على خاطرش بزاف بزاف خفيفة وبنينه، وكما يقولوا تبرد على القلب، surtout que رانا داخلين على سيدنا رمضان، لازم لنا تحليات. عباكم بعد ما ناكلو كامل لازم لنا تحليات هكذايا كما يقولوا يمسحوا لنا على قلبنا. Alors واش نسحقو في التحلية تاعنا؟ عندي هنايا ريتله تاع الحليب، bien sûr نتوما والافراد تاع العائلة تاعكم، حنا ال flan ناكلوه، donc ريتلا هذه تروح يعني كي صباح الخير. وعندي هنايا flan caramel، نتوما اي ذوق عندكم حبيتو تستعملوه، حبيتو la vanille، حبيتو les fraises، حبيتو choco، اي ذوق، mais انا je préfère هاد الكراميل ولا la vanille parce que هما اللي يجو beaucoup plus خفاف surtout في رمضان. donc هنايا كيما شفتوني وريت لكم يعني ذوق الكراميل، درت هنايا هذاك ال paquet تاع 100 غرام وزدت وزنت قيس 30 غرام، سما نسحقو في ريت الحليب 130 غرام تاع le flan caramel. زدت يعني حليت ال paquet ال deuxième، زدتو يعني لهذاك الحليب، زدت هنا زوج مغارف كبار تاع نشا يعني la maïzena. انا هنا فضلت ما نزيد لهاش السكر، نتوما الا حبيتو تزيدوا السكر لكم الاختيار. درت لها هكذايا deux boîtes تاع هاد ال crème dessert تاع الكراميل. صافي كي درت لها هادوما ما حبيتش ندير لها السكر، نتوما اذا حبيتو الحلاوة تبقى لكم، شوفوا الحلاوة اللي حبيتوها. انا ما نحبش بزاف الحلو، donc هادية كما يقولوا جات قيس قيس. voilà نكمل دوك نخلط هاد المكونات كامل بارد في بارد قبل ما نحطها على النار. قلت لكم هاد التحلية سهلة وخفيفة، ويعني ديروها تمتم تاع ليه ليه، يعني توجدوها، وقلت لكم تحمر الوجه، ديروها للسهرات تاع رمضان، راهو جاي سيدنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. صافي قلت لكم ماذا بينا نكثروا من التحليات، كاين اللي ياكلوهم في السهرة، كاين اللي ياكلوهم في السحور، كل واحد وكيفاش. voilà نحكم هذاك ال flan ديالي ونبدا نخلط فيه هكذايا فوق النار حتى يرفد الغليه. كي يرفد الغليه ويتقال شوية نحيه complètement من النار. قلت لكم قلت والله ما نخليها في قلبي هاد التحلية ولازم نجربها، وجربتها خياتي، واش نقول لكم بزاف روعه. على بالي بلي لو كان كامل يعني جربت تحليات من قبل، ما نكذبش عليكم، درت تحلية تاع الكراميل بال banane، درت تحلية تاع الموز ماشي الموز سمحولي، درت تحلية تاع les fraises، درت تحلية تاع chocolat، mais هادي vraiment وحدها. لو كان نقول لكم بلي كليت زوج خياتي، قسما بالله غير كليت زوج في الليل، ما نكذبش عليكم tellement خفيفة وبنينه. voilà هنا نحكم les verrines تاوعي، يعني نتوما les verrines تاعكم اللي حبيتوهم كبار ولا صغار، انا هادوما moyens ماشي كبار بزاف وماشي صغار، ونعمر كامل les verrines تاعي. وهنايا نجيب هادوك les sachets اللي يجوا في ال paquet تاع ال flan هذيك الكراميل، وندير هكذا من الفوق الكراميل. نتوما تحبوا هكذا كيما انايا ديروها من الفوق، تحبوا يعني الطبقة الاولانية كامل ديروها كراميل ومن بعد ديروا ال flan تاعكم، يعني لكم الاختيار كيما درتوها تجي هايلة. انا درتها هكذا جات هايلة. la prochaine fois ان شاء الله نزيد نسيها يعني الكراميل من تحت. voilà بلا ما نخدموا الكراميل بلا ما نكسروا راسنا. ومن بعد تيك جيت les fruits تاعي نقطعهم. نتوما les fruits اللي كانوا عندكم، انا كانت عندي شوية تاع la fraise، شوية تاع تشيله، يعني حبيبات حبيبات، حبيبات banane، حبيبات تفاح، ما درتهمش كامل، قسمت هكذا حبيبات حبيبات من كل نوع. نتوما كان عندكم التفاح وال banane باك ديروه، كانت عندكم la fraise والتشينه باك ديروه، واش كان عندكم فاكهة. l'essentiel كما قال الطبقة الفوقانيه هي اللي تجي معمره بالفاكهه، جوغ جينا شغل une salade de fruits، هذيك هي البنه تاعها. باش كي نحبطوا كيما قال كي ناكلوها نحكموا هذاك يعني الفاكهة مع ال flan، يعني واش نقول لكم على المذاق يا خياتي وحده وحده. voilà نكمل نقطع الفاكهة كيما راكم تشوفوا. هنايا عصرت زوج حبات تاع تشينا، الكيسان هذوك ما تعمروليش بزاف، هذا هو يعني واش نسحق في التشينا. ومن بعد قطعت هذوك les fruits اللي شفتوهم هنايا، وراني نخلط فيهم هكذايا في ال récipient. شوفوا تبان شغل salade de fruits. ونكمل خواتاتي، قلت لكم هكذا نخلطهم. ومن بعد نجي نحطهم فوق ال flan ديالي، bien sûr بعد ما شد روحو. على بالكم باللي راهو البرد، donc شد روحو بلا ما درتو في ال frigidaire. Voilà، نجي نحكم les fruits ديالي ونحطهم هكذا فوق ال flan. هذه هي سما خواتاتي الطبقة الثانية. شوفوا ديروا لها هكذا les fruits bien. نتوما كي ديروا كيما انا هكا، ما تعمروش ال flan بزاف من التحت، وعمروا les fruits هكذا من فوق. قلت لكم اي نوع كان عندكم، même كان عندكم نوع واحد، l'essentiel غير ديروها كثرتها les fruits هكذا من الفوق كيما راكم تشوفوا. Voilà، ونجوزو دوكا خواتاتي نحضروا الطبقة الثالثة. واش نسحقوا فيها؟ عندي هنايا هذاك ال flan اللي قعد لي من البطاطا الاولانية 20 غرام. نزيد عليه زوج كيسان تاع ال jus هادوك، même اذا كان عندكم يعني jus تاع القارص ولا jus تاع المندارين كيما حبيتو. Mais انا كانت عندي تشينا درت تشينا. هنا نزيدو مغرفه تاع السكر ماشي مهمره بزاف، ونزيد مغرفه وشوية، مغرفه كبيرة ماشي مهمره بزاف، وشوية ما لحقتش للنص تاع la maïzena. نديرها تاني فوق النار تغلي، غير ترفد الغليه نطفي عليها. Voilà، نحرك هكذايا، قلت لكم بارد في بارد. وهنايا نديرها فوق النار غير نشوفها تبدا تغلي وجمدت شوية نحيها. Voilà، هنايا جمدت خواتاتي. شوفوا ماشي حتى تجمد يعني تولي كما قال ثقيلة بزاف، هكذا شوية. ونجي ونحطها فوق les fruits ديالي، يعني رايحة تعطينا منظر وذوق كما يقولوا ولا اروع. ومن بعد نجو نزينوها. نتوما باش حبيتو زينوها، تحبوا هكذا كيما انايا ب les fraises، تحبوا بال banane، تحبوا بالتفاح، تحبوا بالتشينا، يعني تحبوا بالنعناع. كما يقولوا التزيين يقعد اختياري، même التزيين يقعد يعني كيما حبيتو نتوما زينوها. Voilà، هاي ليك التحلية تاعي خواتاتي. شوفوا هنا ال flan، شوفوا الكراميل ويبان، شوفوا الفاكهة، شوفوا هذيك الطبقة الاخرانية تاع ال jus تاع التشينا وال flan كامل، جات كما يقولوا magnifique خواتاتي، شهيتكم في الجنة. وهنايا بعد ما العشية كامل يعني في السهرة بعد ما تعشينا وكامل وبردت التحلية ديالي، شوفوا خواتاتي نجي نوريها لكم قدامكم، جات واش نقول لكم ولا اروع كما يقولوا، همه وشان تحمر الوجه، يجوك هكايا يعني la famille ولا ضياف ولا يعني اي حاجة، يعني اي واحد يجي لعندك même بلا ما يجي حتى واحد عندك ديريها ليك نتيا تحمر الوجه يعني. وشوفوا جيت نوري لكم الله يبارك، شوفوا ال flan، شوفوا الفاكهة ما شاء الله والبنه يا خياتي يا سلام، واو بزاف بنينه. ننصحكم تجربوها هذه كامل على خاطرش خفيفة خفيفة وتنتكل تاع ليه. قلت لكم انا والله غير كليت deux verrines، كليت وحده مور العشاء شوية ومن بعد قبل ما نرقد زدت كليت وحده اخرى. بصحتي يا خياتي، هذه هي. Pourtant ما عندي حاجة يعني في الحلوة، ماشي حلوة بزاف، باكو تقولوا حلوة ولا pas du tout، ماشي كامل حلوة، مليحة يعني تناسب كما يقولوا السهرة تاع رمضان، يجوا قلت لكم ضيافكم بزاف بزاف présentable. هذه التحلية انا سميتها تحلية بريستيج، وقولوا لي ولا تشاطروني الراي. هذه يا خواتاتي هنايا نكون لحقت la fin تاع la vidéo، نخليكم مع هذه القعدة البسيطة اللي نتمنى ان شاء الله تعجبكم. ان شاء الله التحلية تجربوها وتقولوا لي رايكم في les commentaires كيما انايا جربتها bien sûr. نقول لكم خواتاتي تهلاو في رواحتكم بزاف بزاف، في رعاية الله وحفظه. سلام.